السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين ربي على خير وبخير، وجمعه مباركه يا ربي الحبيب علينا وعلى جميع الامه الاسلاميه. والبنات اليوم جمعه باذن الله غناكلوا كسيكسو، غنشارك معكم الكسيكسو ديالي، وغنشارك معكم التخمال اللي خملت صبنت زرابيل مناط. بما ان الشميشه حاره البنات سبحان الله، تقولوا شهر 8 وفي المحنه المغاربه كنشوفوا الشميشه كنتفكروا تشقى وتماره. صافي المهم البنات غنخليكم مع الكسيكسو وندوزو للتخمال. نديرو الفوره ديال التفويره البنات الثانيه. الكسكسو البنات صافي دابا رات الفوره الاخرى غنسكي. مشهيتكم البنات جا واحد الكسيكسو خطير، روعه. انا تقريبا كلشي كسكسويه اللي داقوا عندي ما كاينش اللي ما كيحماقش عليه، كيجي كنديرو البنات معلك وخاسر وديك السميده هكا منابقه. وحتى انا كندير فيه البنات حك ديال المطيشه، ضروري خصني ندير واحد العويشقه كبيره ديال الحك ديال المطيشه، هو اللي كيعطي داك التركيز للبلول، كيجي معلك وكيجي لذيذ. وكنطيب الخضره مزيان. انا البنات ما كتعجبنيش الخضره تبقى قاصحه، غير زعما الديكور كتعجبني البنه. انا راه شتي الخضره راه كتبان طايبه وملبيه، ولكن راه البنه ما نعاودش لكم البنات كيفاش كيجي لذيذ. شي نهار غنشاركو معكم من اتلزيد، ولا بغيتوني نشاركو معكم خلوها لي في لي كومونتير، وان شاء الله باذن الله غنشاركو معكم. مبارك عليكم كلكم، واش قولوا لي في الكومنتات واش كلكم صوتكم كسكسو ولا لا؟ كلشي اليوم الجمعه كيدير الكسكسو. وطاطا الهام اللي مكصوبش عطاك الهام راحت ما كايناش، عطاك الهام راحت كاينه في ايطاليا ما كاين. باش كنصوبوا كتصاوبوا مره الا كانت عندها السميده كتصاوبوا. واش السميد. ودابا البنات كما كتشوفوا معايا هادشي كله راه جبت هذيك النهار فاش خملت انا والمراه خرجت هادشي كله تغسل البنات وتنقى ورجعته، ولكن درت هاد التويشيات هادو اللي كتشوفوا درتهم هنا ودرتهم هنايا وقاديتهم. وما بقى لياش ما بقاوش عندي كافيين باش نديرهم تحت الكيسان. مشيت عاودت خرجت شريتهم هادو نورمالمون البنات راه ديالو الثلاجه، كيتفرشوا في الطاجيرات ديال الثلاجه باش كيحافظوك على الثلاجه. ولكن انا مني عجبني الديزاين ديالهم والشكل ديال الزواقه ديالهم وداك التشناف، قلت علاش لا ما نديرهمش هنا في الطاجيرات، نعطيو منظر زوين ومنها يحافظوا على ما يبقاش باين هكاك ديك الطاجيرات هكاك خاوين سامبل. المهم دابا انا خويت غنخوي الطاجيرات البنات، ما غنخويهمش كاملين، غنخوي غير النص حيت داكشي ديجا مغسول من برا من الداخل ومسح من الغبره. ودرت دواء ديال سرق الزيت، حيت ضروري البنات فيما كنخمل خصني ندير دواء سرق الزيت. عرفتوا الحال ملي كيسخون وسرق الزيت راه اون فوا تجيبيه غير فشي حاجه صافي راه كيطلعك. كندير البنات انا داك الدواء سرق الزيت، كندير هذاك البوماد داك الساشي الخضراء هي اللي كندير، وكان نخلطها مع دانون بالسوس كنديرها البنات. راه ما نعاودش لكم، راه ما كنشوفش عمري ما شفت شرق الزيت وما كنشوفوش. كنديرها كل عام فيما كنبغي نخمل الكوزينه تخمل عميق ونخرج كلشي، كنطليها البنات في الجناب ديال البلاكارات صافي، وكنسى راسي ما كيبقاش عمري ما كنبقاش نشوف كمهرتو. المهم البنات كما كتشوفوا انا شديت قطعتها هكا، قطعت غير القنات، كل وحده عطاتني كل فراشه عطاتني 4 القنيتات كما شفتوا. قطعت غير القنيتات بالموس، وملي قطعت القنيتات هكا بالموس كنلصقهم البنات، كنحطهم كنلصقهم بواحد الكول ديال الشمع. راه ديك الكوله اللي كتكون ديال السخون بهذيك باش كنلصقهم غير من الجناب من اللي ماشي مشكل. عندي واحد هذاك الجيفليكس في اللون ديال العود هو اللي كنفرشهم ليه. البنات راه حيدته وغسلته وباقي ما نشفش صافي، قلت خلي ما نديروش دابا، من بعد ان شاء الله نعاود نمشي غسيله اخرى ونعاود نفرشهم. المهم درت معاه هكاك من الجنيب، من غير هكاك من الواجهه، راه جاو منظر زوين البنات. انا غنوري لكم ملي غنكمل التستاف ديال القشوع. تحيه للناس ديال تطوان وطنجه اللي غنسالي القشوع نستفهم. غنوريكم كيفاش جا وشوف كيفاش جا الشكل هذا. ودابا غندوز الطاجير الفوقانيه حتى هي غنحيد غير داكشي قدامي وغنستفهم من الفوق من القدام، نقادهم ونلصقهم بالكم. نوريكم البنات
البنات الكوره اللي كنستعمل راه ساهله، راه هادشي كتلصقوا بهم، ملي كتبغيو تهزوهم تحيدوهم تبدلوهم ولا تعاودوا تصبنوهم ولا شي حاجه، راه الكوره ما كتخسر لك العود، ما كتبقى لاصقه، ما حتى شي حاجه، غير كدير ليها هكا كتهز كتحيد معاهم. وهما هاد لي سيرفييت ولا شنو سميتهم هادو اللي فرشت، راه هما اصلا بلاستيك، بحال بلاستيك ما كيلصقش فيهم وسخ. دوزي اللي بغى شيفونه سارده، شي طورشون سارد وطورشون ناشف، صافي كيخرجوا في بلاصتهم، لا ما تحتاجي تحيديهم وتصبنيهم وقوه التخربيق ديالهم مثل من الثوب. ها هي هذه البنات، هي هذيك الكوره ديال الشمع، هذه الكوره ديال الشمع راه ما كتختاريش البنات من الدار، راه عمليه لواحد الدرجه ما نعاودش لكم. راه كندير نشعلها غير بشويه البريكه صافي كتذوب، ما كنلصق بها. هي نورمالمون كتباع من واحد الكابوس ديال واحد المسدس، يقول لي مسدس الشمع هو اللي كيحرقها لك وكيخرجها باش ما تحرقيش هكا في صبيعاتك. ولكن انا ما عنديش هذاك الكابوس، كنستعملها غير بهذه الطريقه. اختكم راه عزيزه لي البريكولاج والله البنت هذه ديال البريكولاج، كانت شي حاجه في الحيط انا اللي كنتقربها، كانت بحال شي حاجه ديال التلصاق انا اللي كنلصق، الضوء انا اللي كنصاوبو، حاشاكم لافابو من التحت الا تخنقت بوشي انا اللي كنحلو كنصلحو، كلشي كنديرو تقريبا. انا عزيزه ليا البريكولاج، بارابول هكاك حتى هو لا خسر، انا اللي كنبقى نقاد فيه كنصايبو، ما عندي مع هاد التخربيق. المهم واحد هو اللي ديباني راسو، بما ان مول الدار مسكين الله يحسن العون كيكون المشاغل في الزنقه وجري عليا نجري عليك على لقمه ديال العيش ديال الوليدات، ما كيكونش في الدار، ما كضطر المراه خصها تكون تبارك الله فيها خلاتها جده قراصو وطراس، تكون فيها كلشي المهم البنات كما شفتوا صافي دابا انا لصقت هذاك الطاجيره ديالي و بغيت كنرجع الكويسات والدنيا راه مجموعه مقاده، كلشي هو هذاك البنات. كملت كلشي صافي، دابا الكوزينه كملتها، خاصني دابا غير ان شاء الله ندوز هكا البنات. انا نمر الصالون نرجع الصالون، وغنبغيت نوريكم البنات واحد اللعيبه شريتها من السوق زويونه. ها هي هذه البنات عرفت شو ديال البراد، بس ما ديتوش هذاك الضفير ديال الصباغه انا راه كندير الصباغه طبيعتي، ما كندير الصباغه في يديا، ولكن هكا كتعجبني شي لوين ديال الصباغه كنجرب في صباع واحد صافي، كنبقى هكا مخليها حيت ما عنديش الماء ديال الصباغه كنلقاش باش نحيدها صافي كتحيد غير راسها. المهم البنات هذه اللي قلت لكم ديال البراد، شوفوا كيفاش كتجي، كتغطيو بها هكا الفم ديال البراد، بحال الا كان عندكم اتاي باقي البراد في اتاي بغيتو تلوحو كتغطيوها. وهنايا البنات خليت المراه مشات تعاود تمسح الغبره باش نبدا نرجع انا وياها، وجيت غسلت واحد شويه ديال الدجاج، شريت واحد جوج دجاجات، وحده خليتها صاينه وحده قطعتها كما كتشوفوا، وحده كتخليها صاينه ضروري كتلوحيها في الكونجيلاتور هكا سوكو، ولا جا عندك شي حد على غفله ولا صافي. وديك المقطعه كنستعمل الوليدات في الفران، ولا بغيت نديرو في مريقه ولا الدجاج البنات غالي، كاين غير 300 ريال الفوق صافي. ودابا غندوز نمسح الغبيره. شوفوا البنات هادشي راه حكينا نهار اللي بغينا نخملو، نهار اللي خملنا حكينا كلشي هادشي، ولكن ضروري فاش تبغي ترجعي تاني خصك ضروري تعاودي دوزي تاني حليفه من الفوق، عرفتي مع كتبقى الصاله مهزوزه، والغبره ضروري كترون، داك الهزاز سبحان الله كيرون الدار، انا ما كنحملش الصالون يبقى مهزوز صافي. هنا دابا كملت البنات، غنبدا نرجع انا والمراه. شوفوا على حالها ناري هاد جبت لكم البنات انا هاد المضارب ديال العماره حراميه، راه ماشي ثقال بزاف، ولكن ما بقيتش حاملاهم، راه ان شاء الله طلع لي امتى نبدلهم وندير هاد الكميزيادور اختي خفاف وسالين. انا ما نقدرش البنات نخمل الصالون بوحدي، مع تبارك الله كبير وهذاك المضارب ثقال، والعود حتى هو عود ديال الشوك ثقيل، نقدرش ضروري فيما كنبغي نخملو خاص نعيط على هاد المراه مسكينه تعاوني عليه. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا كنخمل في هاد الصاله، هاد الحوفه هذا على اللي بغا يديرهم العادات في الطلبات ديالو. قولوا واش نتوما كديروا لهم بحال هكا، ولا عندكم شي فكره كيفاش كديروا لهم؟ انا راه فاش كنبغي لما طردهم العذاب صافي طلعوا لي في راسي، ما بقيتش حاملاهم، بقيت جبدي وقعدتي. انا دابا خصنا نشدو التوازن. سيري دقه واحده سيدي باش تشد تفرج فيه حنا تاع يهودي ها
صافي. وصافي البنات دابا راه كمل الصالون. البنات كملتو ناري، راه ما كملنا حتى المغرب. صافي تغفر لينا الله الذنوب انا وديك السيده ما ثقيل، مازال الكوزينه ما حسيناش بها. كما كتشوفوا مسح هادشي كل البنات تمسح من الغبر عاوتاني. دوك الفيزان الزرابيه من بعد ما تصبنوا كيرجعوا تبارك الله كيشعلوا. عاودنا لهم تما واحد الشطيبه باش يحيد منهم، واخا كتصبنوا سبحان الله كتبقى فيهم واحد الخمله. عاودنا لهم واحد الشطيبه بواحد الشيته حرشه. صافي كلشي تجبد، كلشي تمسح من الغبره. ويا ربي ترفع علينا يا ربي الحبيبه د البلاء وعاود رجع تاني الامور كيف ما كانت، ويجيو عندنا الحباب نبركم يا لاله في الصالون ومرحبا بهم ونضحكوا، ترجع اللمه العائليه. يا ربي الحبيب والله الا قلطنا والله. المهم كيف ما كتشوفوا او كلشي تجبد. وهذا الريدو تا هو صبنتو البنات، تا هو راه دغيا صبنتو في نهار، وهذا مع غير دونتيل صبنتو دغيا نشف في نهارو وعلقتو. ما جينا فين نكملو الطلماط ديال الصالون المخاد وداكشي ترديتو دغيا كينشف. كتجي على هاد الشكل هذا الخويميه البنات، كتجي زوينه. ما بغيتش ندير داك الكاش ريدو واحد فوق واحد. المهم هذيك هي العصا ديال الخميتي، راه كيما كنزومي لكم راه هي مسحتها من الغبره. عاد رديت عرفتي راه ما نعاودش لكم كي لقيتها بالغبره والطرب، واخا قلت لكم خملت هذيك النهار صافي. وكنخلي الريدو ديما محلول حيت غير شبيكه البنات غير دونطيل ما كيحجبش الشمس. صافي كنبغي نجمعو كنجمع هذاك القنت كنديرو مع هذيك شنو كتقولوا ليها شنو سميتها الكباله كنجمع فيها الريدو. صافي ملي كنبغي نحيدو كنطلقو. صافي التريه البنات ها هي التريه تا هما تمسحوا من الغبره. واخا ضربنا تماره فيه راه شي راه نهار اللي كنبغي نخملو العذاب المبين البنات. داك الطلامط ندار بالحراميين وهاد الحيوفه ديال المضام تا هما ما نصحش البنات يديروهم والله. عذاب هذاك المضام باش ملي كتسديهم تعقديهم من التحت ومن كتبغي تقلبي المضربه تحطيهم كيعاودوا ديكالاو لك. خصك تاني عاودي قادي وخاصك ما كاين احسن من الحيف الاولين اللي كيمشيو هكا فوق السدادر طوال والله تزوينين. صافي كما شفتوا كلشي تمسح الغبره تقاد الكويزينه حتى هي راه جاو هذوك الطاجير هذوك الكتويشيات اللي درت في الطاجيره حتى هما جاو زوينين البنات. صافي استودعكم في الله الذي لا تضيع ودائعه، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي.